قبل استنى شافت الدنيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكل المشاهدين، والنهاردة حلقة جديدة من برنامج أسئلة محرجة. النهاردة حلقتنا مميزة جدا لأن ضيفنا مميز والموضوع أكتر تمييزا. النهاردة معانا الدكتور أحمد النامولي، أخصائي أنف وأذن، وهيكلمنا النهاردة عن موضوع أنا أعتقد إن هو بيشغل بال الكثيرين جدا، خصوصا إن بدأت الأفلام تتناوله بطريقة ساخرة وما تنفعش أبدا تكون تتناول بين الأشخاص. النهاردة موضوعنا عن الشخير، خصوصا ان في دراسات ألمانية وإنجليزية أكدت ان الموضوع دوت ليه أسباب وحقائق علمية وكمان أخطار. إن شاء الله هنتظر كل مكالمات حضراتكم، ولكن في الأول أحب أرحب بدكتور أحمد النامولي، أخصائي أنف وأذن. ازيك حضرتك يا دكتور؟ الحمد لله تمام. اهلا وسهلا بحضرتك. يسعدني طبعا وجودي مع حضرتك، ونشكر قناه الصحه والجمال برضو على دعوتها لشباب الاطباء. شكرا دكتور. حضرتك دكتور احب ابدا معاك بس للساده المشاهدين اللي هم لسه بيشاهدونا لاول مره واللي ما يعرفوش يعني ايه اصلا معنى كلمه الشخير او مرض الشخير. هو الشخير طبعا يعني هو الاول نقدر ان هو عرض قبل ما يكون مرض، هو عرض لامراض كتيره جدا. الشخير طبعا عاوزين نوضح للناس الاول ازاي بيحصل عشان يفهموا معانا بقيه الكلام. الشخير عشان يحصل عباره عن ان هو في انسداد جزئي في البلعوم. الانسداد الجزئي دوت طبعا بيعمل صعوبه في دخول الهواء في مجرى الهواء بتاع مجرى التنفس العلوي. عشان يحصل الشخير لازم يبقى عندنا عنصرين. في عنصر ان هو الانسداد الجزئي في البلعوم دوت، وكمان معانا الانسجه الرخوه تبقى عن فيها ترهلات، تبقى فيها ذبذبات، وبالتالي تعمل صوت الشخير. فلازم العنصرين دول موجودين مع بعض. ففي حاجات كتيره مثلا بتبقى اسباب لوجود الشخير بتعمل الحاجتين دول. في اسباب بتبقى كونها موجود اصلا مثلا في البلعوم الانفي او في الانف، بتعمل انسداد دوت سواء جزئي او كلي. لو هو كلي ممكن نسميه بعد كده توقف التنفس اثناء النوم. الترهل اللي بيبقى موجود في الانسجه الرخوه دوت بيحصل مثلا ممكن عشان انسداد الانف، بيضطر الانسان ياخد نفسه من الفم، وبالتالي التنفس اللي بيحصل من الفم دوت بيبقى فيه ترهل في الانسجه، خاصه مثلا اللهاه اللي هي معظم المشاهدين يمكن لو بص في المرايه يشوفها، اللي هي طبعا بتبقى من سقف الحنك، من سقف الحنك. ممكن يحصل ترهل في سقف الحنك نفسه، وبالتالي بيبقى اي عرض اكثر للذبذبه، والذبذبه دي تعمل صوت الشخير. تمام. يعني نقدر نقول يا دكتور ان الاسباب تكون ملموسه اكتر بشكل مدروس، ولا هي ليها عوارض مثلا زي باقي الامراض؟ هي الاسباب بتاعت الشخير كثيره ومتعدده. ممكن يا دكتور بس نقول ابرزها للساده المشاهدين، بحيث مثلا لما احد الساده المشاهدين يعرف امتى يكون عنده مرض الشخير. نقدر نقول ابرز الاسباب مثلا عندنا مقسمه للبالغين والاطفال. بالنسبه للاطفال احنا عندنا مثلا تضخم اللحميه وتضخم اللوزتين من اشهر الاسباب بالنسبه للاطفال. بالنسبه للبالغين الانسداد المزمن في الجيوب الانفيه، ده كده كاشهر اسباب يعني. لكن احنا عندنا اسباب كتيره ومتعدده بتعمل مشكله الشخير. لو نقدر نقسمها كمثلا ممكن ناخدها على كذا مستوى. نبدا من الانف من فوق مثلا الاول. الاسباب اللي بتعمل انسداد في الانف مثلا تضخم غضاريف الانف، العوجاج الشديد في الحاجز الانفي، التهاب المزمن في الجيوب الانفيه. كل ده ما يخلينيش اعرف اخد نفسي من مناخيري، وبالتالي بستخدم بوقي اكتر في التنفس. وطبعا ربنا عامل لنا الانف عشان احنا تدفلنا وترطب لنا الهواء، بحيث انه يبقى معد بشكل كويس جدا ان هو يدخل الصدر. الاستخدام الفم على طول في التنفس طبعا الهواء ما بيكونش معد بشكل كافي، فنقدر نقول يعني بيبقى بشكل بلدي كده يعني حاد او حراق على الانسجه دي. مع كتر خبط الهواء في الانسجه دي بيحصل فيها ترهل، والترهل ده يعمل ذبذبات. كده لو مسكنا الاسباب الخاصه بالانف ممكن ننزل تحت شويه او نقول الاسباب الخاصه بالبلعوم كتوتال. في زي ما قلت لحضرتك في تضخم اللحميه، ممكن يكون مثلا اللسان راجع لورا شويه او تضخم اللسان بيقفل برضو مجرى التنفس. عندنا ممكن بعض الاورام بتقفل مجرى التنفس تعمل الانسداد دوت. ممكن الفك نفسه يكون صغير، دي عيوب خلقيه. بتبقى الفك الصغير دوت مرجع برضو اللسان لورا شويه، وبالتالي بيبقى سد مجرى التنفس. عندنا مثلا برضو لما ننزل تحت شويه ممكن الاسباب اللي اي امراض الصدر نفسها تعمل برضو شخير. امراض الصدر ممكن تعمل شخير طبعا لانها بتقلل يعني بتعمل صعوبه في التنفس، بيبقى في مقاومه عنيفه لان الصدر ما بيتمددش بشكل كافي، والمقاومه ديت هي اللي بتخلي الصعوبه في التنفس، وبالتالي بيحصل برضو معنا شخير. ده لو اتكلمنا كده على اي حاجات سد مجرى التنفس.
ممكن ما يكونش في حاجه سد مجرى التنفس خالص وتبقى وظيفيه، يعني بنسميها اسباب وظيفيه، ان مفيش حاجه سدلنا حاجه خالص، بس التوتر بتاع العضلات بتاعت البلعوم مفيش توتر، وده اللي بيحصل اصلا اثناء النوم. يعني اثناء المفروض احنا في اليقظه في توتر طبيعي في العضلات بتاعت جسمنا وفي الانسجه بتاعت جسمنا. اثناء النوم بيحصل ريلاكسيشن، انبساط في العضلات دي، لو زاد بقى عن حده طبعا بيبقى ايه، لها فرصه ان انت تتذبذب اكتر وتعمل الشخير. تمام. طب يا دكتور بس معانا دلوقتي اتصال هاتفي، استاذه راني اهلا بيكي. اهلا بحضرتك. ايوه السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. حضرتك انا مقبله على الزواج يعني، وخطيبي يعني بيشخر وكده. كملي سؤالك يا طيب استاذه. اتفضلي كملي سؤالك. بس يعني في علاج ولا كده ولا ايه؟ خلاص ماشي، الدكتور ان شاء الله هيجاوبك يا استاذه رانيا. اتفضل يا دكتور. هو طبعا في علاج طبعا، بس احنا عشان نعمل علاج لحاجه زي كده لازم الاول نحدد الاسباب بتاعه الشخير ده. قد يكون الشخير ده يعني عارض ومؤقت، بتحصل مثلا مع الارهاق الشديد، يعني احنا ممكن حد بذل مجهود بدني عنيف ولا كده ممكن يجي مع اثناء النوم يحصل له شخير، ده بيبقى عارض مؤقت بيروح بسرعه بعد ايه تظبيط فترات الراحه يعني، ومثلا نزلات البرد. اما لو الشخير المزمن بقى فلازم نحدد اسبابه وبعدين نتعامل معاه. حد اسبابه الاول، لو شلنا السبب طبعا بيبقى ده ممكن يكون كافي جدا. ممكن حتى الارشادات البسيطه جدا ننصح بيها. معظم الناس اللي بتبقى فيها ارشادات يعني بنقول لها الارشادات ديت بتحسن كتير جدا. يعني مثلا لو خطيب حضرتك لو مليان شويه وزن زايد بنقول له مثلا يعمل رجيم. الرجيم بيفرق كتير جدا، يعني تقريبا الشخير لما الانسان بينزل وزنه بيختفي تماما او على الاقل بيتحسن بدرجه كبيره جدا. ممكن مثلا نحدد يعني نحدد عادات النوم، برضو عادات الغذاء تفرق معنا جدا. بالنسبه للنوم مثلا بينصح الانسان مثلا ينام على جنبه، ما ينامش على ظهره، يكون مثلا مرتفع قليلا. في بعض الاخطاء مثلا واحد يقول لي حط مخدتين تحت راسي عشان يرفع مثلا راسه شويه، ده للاسف ممكن لما احط مخدتين تحت راسي الراس لما تنزل كده شويه خدت بال حضرتك بتبقى فيه انسداد اكتر. لا انا عاوز ارتفع بالاكتاف قليلا، يعني من تحت الكتف نفسه او المرتبه نفسها بتعلى سنه صغيره. طب يا دكتور احنا بس معانا فيديو دلوقتي هنتفرج عليه واحنا حابين حضرتك تعلق عليه. الفيديو جاهز؟ تمام يا دكتور اتفضل. طبعا دوت البلعوم احنا شايفين دوت اللي بتتهز دي اللهاه، ودي زي ما حضرتك شوف مترهله هنا، هي طبعا الاهتزاز ده فيها ترهل اللي هي اليوفيلا، وده اللي بالظبط بيعمل فيه انسداد هو جزئي، بتبدا تقرب الحواف بتاعه البلعوم لبعضها وبالتالي بيحصل انسداد. طب يا دكتور في سؤال دلوقتي بيطرح نفسه شديد الاهميه، هل الاطفال في سن صغير بيتاثروا بنفس اثار الكبار وبتكون الاعراض هي وبيكون المخاطر واحده؟ السؤال حضرتك جميل جدا. هو طبعا الاطفال شويه غير البالغين، تمام. المخاطر يمكن في بعض الامراض في الاطفال ممكن تكون ذات خطوره عاليه، لكن دايما المخاطر بتبقى في الكبار اكتر. الموضوع في الشخير في حد ذاته كخطوره الشخير في حد ذاته مش عنيفه، لكن اللي الشخير ممكن يؤديه بعد كده ان هو مثلا لو يعني ترك بشكل مزمن يؤدي بعد كده لحاجه اسمها توقف التنفس. طب بعد اذنك يا دكتور في اتصال هاتفي معانا النهارده، في اتصالات هاتفيه كتير جدا. استاذه سميره اهلا بيكي، اتفضلي. الدكتور سامعك. وحضرتك لو سمحت ممكن اكلم الدكتور؟ اتفضلي الدكتور سامعك على طول اهو. انا كنت عايزه اسال حضرتك، انا لما دايما بنام على ظهري بعمل يعني صوت وكده، لما بنام على جنبي ما الصوت بيروح، يعني صوت الشخير ده بيروح مني، فانا كنت عايزه اعرف ايه سببه وليه بيروح يعني، واشمعنى الجنب اليمين لما بنام عليه بيروح، وهل في علاج ان انا ممكن اخده؟ هو الكلام ده حضرتك كلام ممتاز جدا. احنا لسه قايلين من شويه ان من ضمن الارشادات النوم على الجنب غير النوم على الظهر خالص. طبعا النوم على الجنب بيتيح يعني اكتر من ميزه، والرسول صلى الله عليه وسلم اصلا امرنا بالنوم على جنبنا الايمن عليه الصلاه والسلام. اما الانسان بينام على ظهره بيفقد ميزات من النوم على الجنب، منها مثلا ان البطن بتضغط على الحجاب الحاجز، لما هيكون نايم ومش مرتفع قليلا زي ما قلنا من شويه البطن بتضغط على الحجاب الحاجز فتعمل صعوبه في التنفس فتظهر الشخير اكتر. منها برضو مثلا اسباب خاصه بالمعده، ارتجاع مثلا ممكن يحصل من المعده للبلعوم، ده صعب انه يحدث مع مع الانسان نايم على جنبه جنبه الايمن. الاحتقان نفسه بتاع الدوره الدمويه خاصه لو كان منبطح خالص، يعني نايم على حاجه بس مش عاليه، فبيحصل احتقان في المنطقه بتاعه الراس ومنطقه البلعوم والانف.
الاوعيه الدمويه والانسجه المخاطيه، وبالتالي يبقى في فرصه اكبر برضه للشخير. فالنوم على الجنب ده حاجه ممتازه جدا، وده الطبيعي عند معظم الناس، لكن احنا برضه لازم ما تهمليش الجانب اللي هو لما بتنام على ظهرك. المفروض برضه في الاساس ان ما يحصلش شخير، هي دي وسيله فعاله انت تتجنبي الشخير، بس احنا لازم ان احنا نتجنب برضه الايه، يعني نبحث في الشخير اللي بيحصل واحنا يعني نايمين يعني مباحيين على اللي على الظهر. بالنسبه برضه حكايه مثلا ان انا ممكن ارفع مثلا زي ما قلت لحضرتك من شويه، ان انا ارفع من تحت الكتف مثلا مخدين، او تحت الكتف مش تحت الراس زي قلنا، لان الراس انا كده لما ارفعها من تحتيها هتني اكتر، وبالتالي الانسداد هيزيد اكتر. لا انا ارفع من تحت شويه، ممكن المرتبه نفسها مثلا 30 درجه، بحيث ان انا تبقى بطني تحت صدري، يعني هي تبقى ايه، ما فيش ضغط من البطن على منطقه الصدر، برضه ممكن تحس براحه معاها. تمام. في سؤال اخر يا دكتور، خصوصا البنات القابلين على الزواج، كتير جدا منهم بيقول اتعامل ازاي انا مع زوجي، او هي نفسها، ازاي هي نفسها تقدر يعني المرض دوت تشيل من عليها، خصوصا ان حضرتك عارف طبعا ان المرض دوت بيسبب مشاكل كتير جدا اسريه، واحيانا بيكون سبب للطلاق. فهل بيكون مثلا سن معين، وازاي هي نفسها تقدر تعالج قبل الفرح؟ هو طبعا يعني لو في صراحه، يعني هو طبعا قبل الفرح مش هتعرف تشوفه طبعا على سرير يعني، فهو لازم يكون صريح من الاول. طبعا بتنصحه طبعا يبحث السبب اللي ادى للشخير. حضرتك بيتجه طبعا طبيب انف واذن، اذا كان في سبب معين واضح ما فيش بنعمل فحوصات، بنزيل السبب في الاساس. اذا كانت المزمنه اكبر من يعني المشكله مزمنه اكبر من الاسباب، ممكن نتجه بقى للجراحه، بس يعني لما لو زوج تخلعه خلاص. طب يا دكتور، دلوقتي في سؤال مهم جدا. حضرتك عارف طبعا ان البعض بيتكسف انه يروح لدكتور، ولكن في حالات بتخلينا نقول لا، انا الوقت دوت لازم فعلا اروح لدكتور. امتى المريض يحس ان انه في حاله لا يرثى لها ولازم فعلا يروح، والا ممكن يحصل له اي مخاطر اخرى؟ تمام. هو في مرحله يعني كنا ما كملناش كلامنا، ان الشخير في حد ذاته مش يعني هو مشكله اجتماعيه طب ونفسيه. عايزك يا دكتور، بس في اتصال اخر النهارده اتصالات كتيره جدا. استاذه يسرا، اهلا بيكي، اتفضلي. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ممكن اكلم الدكتور؟ اتفضلي معاك يا دكتور. لو سمحت، انا اختي الصغيره عندها 13 سنه. يعني بصراحه الشخير بتاعها يعني تقريبا كده ما بيعيناش، بس المشكله ان انا والدي برضه عنده نفس المشكله، برضه بيشخر حد دوت المسبب هو عامل الوراثي مثلا، ولا ايه بالظبط؟ هو العامل الوراثي وارد في بعض العيوب الخلقيه زي ما قلنا، مثلا زي اللسان، وزي تضخم اللسان او رجوع اللسان او عظمه الفك نفسها تبقى صغيره، فده بس نادر ان الشخير يبقى له علاقه بالعامل الوراثي بشكل مباشر يعني. لكن حضرتك طبعا ممكن من الاول يعني بالنسبه لكم مثلا بالنسبه للاسره ممكن تلاحظ هل الطفل مثلا دوت بيفتح بقه وهو نايم، يعني بيعتمد على التنفس. طبيعي ان الواحد يعني يتنفس من الانف ما يتنفسش من الفم، فاذا شاف مثلا طفل بيفتح بقه على طول وهو نايم، صوت الخنفره ده او الشخير، هل في افرازات بتنزل من الانف، تبقى دي ممكن تكون اعراض من اعراض مثلا سداد الانف او وجود لحميه في السن ده بالذات. طبعا ما سالناهاش اذا كانت عملت لحميه ولوز قبل كده وهي صغيره ولا لا. ده ممكن يكون من الاسباب بالنسبه للاطفال يعني. اما بالنسبه للبالغ زي ما قلنا لحضرتك، لها اسباب كتيره جدا متعدده حسب المستويات بتاعه الانسداد بتاعه البلعوم، لكن ما فيش عامل وراثي مباشر في الموضوع، الا في بعض العيوب الخلقيه ممكن تورث من الاب للابن وتكون هي سبب في الشخير. يرجع لكلام حضرتك اللي كان كلام مهم جدا. الشخير زي ما قلنا في حد ذاته له اثر نفسي واجتماعي، لكن المشكله الاكبر لو وصل لمرحله توقف التنفس اثناء النوم. ان احنا لو تركنا واهملنا الشخير، بتيجي يعني ناس كتير جدا بتهمله للاسف، حسب برضه المستويات الاجتماعيه. يعني الطبقه المتوسطه فوق المتوسطه ممكن بتعيره اهتمام شويه، اما الطبقه اللي يعني تحت المتوسطه بتتجاهله شويه. يعني ممكن واحده تقول لك انا بنبسط وجوزي بيشخر جنبي، ما عندهاش مشكله يعني. فتجاهل حاجه زي كده ممكن يؤدي توقف تنفس اثناء النوم. وتوقف التنفس اثناء النوم هو ده اللي مخاطره شديده فعلا. اولا يعني مزعج جدا. يجي ناس، واحد يجي لك العياده يقول لك والله انا حاسس ان روحي بتروح، انا حاسس ان هموت. هو فعليا لو اهمل برضه توقف التنفس ده ممكن يوصل للموت، لانه بيأثر على الدوره الدمويه للقلب، وبيأثر برضه على الجهاز العصبي، بيخليه في حياته مش مركز، مفيش تركيز، في فقدان بسيط في الذاكره، ممكن يعاني من بعض الاعراض الاكتئاب.
بالنسبه للدوره الدمويه ممكن قصور في يعني ممكن توصل لفشل القلب عن طريق احتقان مثلا الشريان الرئوي، ممكن تعمل خفقان في القلب. ده بالنسبه لتوقف التنفس اثناء النوم اللي هي مرحله يعني ايه بعد الشخير. والفرق طب يا بينهم دكتور دلوقتي بسيط. معلش يا دكتور، احنا يا دكتور معانا دلوقتي فيديو ظهر على الشاشه، حابين حضرتك تعلق عليه. هو نفس برضو مشهد هنا بقى المستوى بتاع الانسداد الباك اوف ذا تانج اللي هو الجزء الخلفي من اللسان اللي الناس شايفاه تحت دوت. يعني لو نوقف بعد اذنك طب ممكن نوقف بس الفيديو عشان الدكتور يعلق؟ وقف بعد اذنك. طيب عامة ممكن نوقف الفيديو، نوقف الفيديو عشان الدكتور يعلق كده. لو نوقف بس سنه، لا ارجع سنه صغيره وقف. سنه صغيره عشان الدكتور، سنه صغيره خالص، سنه صغيره عشان الدكتور بس ممكن يعلق بشكل والبلعوم مفتوح خالص يعني. طيب عامة هو بس هيحاولوا يرجعوه. نرجع لكام حضرتك يا دكتور؟ فممكن يقدم مشاكل خطيره فعلا، ولدرجه ان ممكن يكون الامر. طب احنا بس نرجع هو الفيديو عشان بس الناس تبقى فاهمه ايه الوضع دوت. طبعا ده منظار مصور داخل البلعوم. الورقه الكبيره اللي شايفينها ديت هي فعلا ليفلت، دي لسان المزمار. الورقه الكبيره اللي تحت خالص دي، الاثنين اللي عاملين حرف في دوت او 7 دول الايه الاحبال الصوتيه. اعتبر حضرتك ده طبعا الممر اللي بيمر من الهواء بعد الاحبال الصوتيه دي اللي هي في الحنجره، بينزل طبعا على القصبه وبالتالي بينزل على الرئتين. عشان بس عارفين المشهد ده مشهد ايه. المفروض اللي هيتهز في الفيديو دوت كان بيتكلم في الفيديو اللي قبل كده على الاهتزاز بتاع اللهاه، وبعد ما يحصل انسداد جزئي اللهاه طبعا مترهله وريدندنت مترهله، فبتعمل الصوت ده. في مرحله تحت اللهاه شويه اللي هو البيز اوف ذا تانج اللي هو خلفيه اللسان نفسها بقى، دي برده لما يكون متضخم بيرجع من الاهتزاز ده اللي هو في الفيديو ده. وممكن بعد كده كمان الاحبال الصوتيه نفسها في بعض الاحيان هي اللي اهتزازها اثناء التنفس هو اللي بيعمل الشخير. احنا عندنا كده 3 مستويات، وده مهم بعد كده في تشخيص المستوى عشان العمليه اللي ممكن تتعمل اذا تعذر نجاح الارشادات ونجاح ازاله السبب. فيهمنا جدا المستوى اللي حصل فيه الانسداد. تمام. نكمل. لا خلاص الفيديو خلص. تمام. طب يا دكتور حضرتك دلوقتي استرحت نقطه مهمه، قلت ان هو انواع. ممكن نعرف بس ايه هي الانواع؟ بالنسبه لانواع ايه؟ الشخير. لو قلنا كانواع ممكن نقول مثلا عارض وعارض مؤقت. طب يا دكتور معلش انا اسف في المقاطعه والله، بس هي الاتصالات كتيره. استاذه رباب اهلا بيك، اتفضلي. اهلا وسهلا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. بعد اذن حضرتك يا دكتور، انا كنت عايز اسالك سؤال. انا ببقى نايمه ببقى بحس ان انا بشخر بس مش بطلع صوت، بس بيبقى كأن في حاجه بتتردد في زوري. ممكن يطلع مني صوت بسيط في وسط النوم كده لما اتخنق قوي، يعني لما يبقى زوري خلاص حاسه ان في حاجه كتير جوه بتتردد، بس مش بيطلع صوت على المدى كتير، فمش عارفه ده تفسيره ايه. ترد عليا؟ طب الدكتور هيجاوب عليك يا استاذ رباب. اتفضل يا دكتور. هو حته اولا ان واحد يعني احنا دايما لما نيجي نسال المريض انت بتشخر، ده سؤال بيبقى شويه مش ذكي، لان صعب جدا الواحد ان هو يسمع نفسه وهو نايم. دايما بتسال المرافق ليه مثلا، يعني وحتى بتساله بشكل عشان برضه ما يبقاش سؤال محرج، تقول له في صوت عالي وهو نايم، ما تقولوش هو بيشخر، تقول له بيشخر يقول لك لا. ففي صوت عالي وهو نايم ممكن يسمع صوته فعلا لو كان عنيف قوي، لكن الطبيعي ان انا ما اسمعش الصوت اللي احس بالاهتزازات دي. قد تكون افرازات، يعني ممكن تكون افرازات مثلا نازله من الانف نفسها على البلعوم الانفي، يعني من ورا الانف بتنزل على ايه على البلعوم. لما يكون مثلا في شويه جيوب انفيه مزمنه بتنزل الافرازات دي، والافرازات دي اهتزازها اثناء النوم برضو. اتفضل. معلش يا دكتور انا اسف. معانا استاذ خالد من القاهره. اتفضل يا استاذ خالد، الدكتور معاك. اهلا بحضرتك. انا ضيفك الدكتور احمد، ربنا يخليه. الله يخليك يا فندم. الله يخليك. انا بس كان عندي استفسار صغير. انا بالنسبه لي يعني انا عندي 43 سنه. لما باجي اكون مرهق قوي او مثلا مطبق يومين ما نمتش بيحصل عندي شخير، لكن لما بكون نايم نوم طبيعي جدا ما بيحصلش عندي شخير. وكنت عايز اسال سؤال تاني، هل ضغط الدم او ارتفع او وطي بيأثر على الشخير للراجل؟ تمام شكرا. اتفضل يا دكتور. بالنسبه لحضرتك حته ان الارهاق الشديد ده بيعمل شخير، احنا لسه بنقول من شويه ان هو بيبقى عارض يعني ومؤقت. الارهاق الشديد ده بيبقى طبعا مجهود عضلي عنيف بيتلوه اثناء النوم، طبعا يعني ريلاكسيشن قوي، انبساط يعني شديد في العضلات، بتبقى يعني اكثر قدره على الذبذبه زي ما بنقول، فدوت يعمل الشخير. اما ضغط الدم ان هو ياثر بشكل مباشر او انخفاض مستوى ضغط الدم لو هو مزمن فتره طويله ولا كده ممكن نقول هنا سنترال بقى، يعني ممكن التاثير على التنفس يبقى سنترال، لان ضغط الدم بتاعه بيأثر حضرتك على اعضاء الجسم كلها.
من المخ، لكن ما ياثرش تاثير مباشر. يعني ناس كتير قوي عندها ضغط دم مرتفع ما تاثرش تاثير مباشر على الا لو ضغط الدم عامل مشاكل تانية. خدت بال حضرتك؟ المشاكل دي اللي ممكن تؤدي للشخير، لكن في ناس كتيره جدا بتعاني من الضغط وبتعاني من السكر ومش بتشخر، يعني مش شرط يعني. حضرتك يا دكتور دلوقتي طرحت نقطة مهمة جدا، ان في عوامل تانية اخرى. نفترض مثلا ان احد الشخصيات بيشرب مثلا كحوليات او بيشرب سجاير، هل ديت برضه بتكون احد العوامل الخارجية لانه يكون شخص بيشخر؟ طبعا، يعني طبعا بالنسبه لمجتمعنا الكحوليات طبعا عندنا يعني مش منتشره ومحرمه يعني. بس يمكن السجاير اكتر. السجاير اكتر. هو في الحالتين السجاير او الكحوليات، طبعا الكحوليات تاثيرها في موضوع الشخير اكتر بكتير، ودي اللي كنا لسه بنقول فيها اللي هي الشخير اللي هو الوظيفي اللي ما فيش حاجه سداله الدنيا. بس الكحوليات بتعمل ريلاكسيشن في العضلات، بتعمل انبساط وارتخاء في العضلات، فتكون قدرتها على الاهتزاز ازيد. عشان كده يعني طبعا يفضل تجنب من الناحيه طبعا الدينيه. طبعا يا دكتور بس معانا اتصال. استاذ اسامه اتفضل، اهلا بيك. اهلا وسهلا يا فندم، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. انا كان استفساري من حضرتك، انا بحيي حضرتك وبحيي الدكتور. الله يخليك يا فندم. استفساري من حضرتك، انا حركه التنفس عندي طبيعيه جدا، بس اثناء وانا نايم بيبقى بتحصل لي عمليه شخير يعني كبيره جدا. وانا نايم مثلا نمت في ميكروباص، نمت في عربيه، نمت في يعني مثلا حتى لو انا قعدت 5 كده وساهيت مع نفسي بحس ان انا شخرت كده على طول. تمام ماشي. الدكتور هيجاوب على اسئلتك، اتفضل يا دكتور. هو برضه ما وضحش سؤاله بالظبط ايه يعني. هو بيسال هو عاوز يتعالج ازاي من الشخير ولا بيسال؟ هو يا دكتور بينام في العربيه وكده في السواق، هو برضه شكله عايز يتعالج. هو طبعا بيبقى فيه طبعا احراج، طبعا بيكون في ناس كتير قاعده او كده. هو طبعا لازم يعني يتوجه لدكتور انف واذن للفحص طبعا، ويشوف السبب ده في حاجه زي كده ايه، ويتعامل مع السبب في الاول. اذا تعامل مع السبب واستمر موضوع الشخير خلاص بيلجا بقى ممكن يلجا للجراحات، الجراحات اللي هي خاصه بالشخير دايركت يعني. تمام. طب يا دكتور في سؤال برضو. طب قبل السؤال استاذ ناصر اهلا بيك، اتفضل معانا في البرنامج. الو السلام عليكم. وعليكم السلام استاذ ناصر، اهلا بيك، انت معانا في البرنامج على طول، اتفضل. اتفضل. الو. ايوه اتفضل يا استاذ ناصر، اتفضل احنا سامعينك. اتفضل يا استاذ ناصر. لو سمحت كده الدكتور. اتفضل، هو الدكتور معاك على طول. مع حضرتك. لو سمحت يا دكتور. اتفضل يا دكتور، سامعك. سامع حضرتك، اتفضل. الو. ايوه حضرتك احنا سامعينك. انا مش سامع. طب حضرتك ممكن بس تسمعنا من السماعه بدل من التلفزيون؟ حضرتك ممكن توطي التلفزيون بس شويه. ممكن توطي التلفزيون بس. طب شكرا. طب خلاص نرجع يا دكتور لكلامنا تاني. تمام. اللي هو الكحوليات والسجاير وتاثيرها هي السجاير بتعمل ضعف شويه في العضلات، وبرضه ينصح طبعا نبطل السجاير بحيث ان نتجنب اثارها. غير ان السجاير نفسها ممكن تعمل التهابات مزمنه في الجيوب الانفيه، والانسداد ده زي ما قلنا بيخلي الواحد يتنفس من بقه، ونرجع نفس الحلقه اللي بتؤدي للشخير. والكحوليات طبعا تاثيرها بيبقى اقوى شويه لان تعمل الارتخاء والانبساط في العضلات ده. فطبعا من ضمن الارشادات طبعا سواء المدخن او اللي بيشرب الكحوليات اللي يبطل طبعا. طب يا دكتور حضرتك عارف طبعا ان احنا طبعا شعب بنحب الاكل جدا، ويعني يمكن كل ساعه لازم ناكل. محب الاكل والسمنه، هل هم برضه يعتبروا من اخطر ناس عرضه للمرض؟ طبعا، يعني بقول لحضرتك السمنه من العوامل المساعده طبعا في ظهور الشخير، لان احنا بنقول ريدندنسي يعني ارتخاءات في العضلات وبتاع. فالشخص السمين بيبقى ممكن يكون عنده رقبه قصيره، دي برضه بتمس التنفس. ممكن يكون الدهون دي بتترسب في جدران البلعوم، فبرضه تخليه يعني الرخاوه الزياده دي تبقى فيه الاهتزازات تزيد وتعمل شخير. الرجيم من الحاجات اللي يعني بيعملها الشخص اللي وزنه زائد بيجيب نتيجه جميله جدا جدا، يعني قد يختفي الشخير تماما كمان لما يكون ده السبب الرئيسي يعني. فطبعا بالنسبه للعادات الغذائيه طبعا بتفرق برضه، ان قبل النوم بالذات ما حد يعني ما ينفعش حد ياكل قبل ما ينام على طول، يبقى ممتلئ البطن، وبالتالي البطن زي ما قلنا بتضغط على الحجاب الحاجز تعمل صعوبه في التنفس. ينصح ان هو يعني ياكل قبل مثلا النوم بساعتين ب3 يكون حصل هضم كويس، وما يحصلش برضه ايه، لان لو كل على طول قبل ما ينام بيبقى فيه شويه ارتجاعات، ممكن يبقى فيه شويه ارتجاعات، ممكن الاحماض او الغازات اللي من المعده بتطلع على البلعوم وتبقى لها تاثير يعني طبعا. فينصح ان هو ياكل قبل. في برضه بعض الاطعمه يعني يستحسن ان احنا ايه يعني نتجنبها، الحاجات اللي هي برضه اللي يعني في المشروبات الغازيه مثلا، في البقوليات دي كلها بتعمل غازات في المعده شويه، فالغازات اللي في المعده دي طبعا تاثر علينا برضه اثناء النوم. طب يا دكتور هل فعلا مرض الشخير ممكن يؤدي للوفاه؟
وارد جدا يؤدي للوفاه، بس مش بشكله الاولي كده، مش بالشخير في حد ذاته. مش بشكل مباشر. هو الشخير زي ما قلنا لو اتطور واهملناه بيعمل توقف تنفس اثناء النوم. توقف تنفس اثناء النوم لو اهمل برضه ما اتعالجش بيؤدي لاسباب طبعا في الدوره الدمويه وفي القلب، ممكن يعمل فشل قلب وممكن تحدث وفاه. في الاحوال اللي زي كده التدخل بقى بيبقى سريع، يعني لما يكون عنده مشكله ممكن تؤدي للوفاه ممكن نتجنب الجانب العلوي ده خالص اصلا من التنفس ونعمل شق حنجري، يعني عشان بقى نتجنب المشكله اصلا من اساسها. ويبقى ده بس في الحالات طبعا بتبقى نادره شويه، وزي ما حضرتك بتقول بتبقى خطيره لدرجه ممكن تؤدي للوفاه. طب معانا اتصال استاذ محمد، اهلا بيك في البرنامج. اتفضل. اهلا بحضرتك، اتفضل سؤالك. احنا اولا بنرحب بالدكتور احمد النموني. اهلا وسهلا بحضرتك. منور الدنيا كلها والله. الله يخليك يا فندم، الله يخليك. هو حضرتك انا محمد النموني من الحواز. يا اهلا وسهلا بحضرتك. اهلا بحضرتك. السؤال على طول. والله يا دكتور. طب الاتصال قطع، نرجع دكتور لكلامنا. في يا دكتور دلوقتي سؤال مهم جدا برضو، عمليه التجميل. تمام. وخصوصا البنات. تمام. هل هم كمان ايضا لو عملت عمليه تجميل ممكن يكون دوت برضو احد الاسباب لانها يكون عندها شخير، ولا عمليه التجميل الدكتور بيكون فاهم اكتر ولا ايه بالظبط؟ هو صعب جدا عمليه التجميل تعمل شخير، هي في حد ذاتها كده عمليه تجميل يعني طبعا بتبقى في الانف خارجيا خالص يعني، وفي ساعات بيبقى اعوجاجات مثلا في الحاجز الانفي او دي ممكن التدخل فيها لو ما هو مش بحرص وحصل مشكله في الحاجز الانفي ده مثلا، او حصل مشاكل مثلا التصاقات اثناء العمليه تعمل سداد مزمن. ده احنا كده بنلف بشكل بعيد قوي، ان ممكن دي ممكن تعمل التصاقات مثلا اثناء يعني العمليه. اي بنت حابه تعمل عمليه تجميل نقول لها انها ممكن تعمل عمليه عادي ومفيش اي خطوره؟ والله يعني مش انا ما فيش اي خطوره، بس انا يعني شايف من الجانب الديني شويه يعني مش بفضل يعني. تمام. طب احنا معانا اتصال هاتفي، استاذه فاطمه اهلا بيكي، اتفضلي في برنامج اسئله حرجه. اتصال اتقطع يا دكتور. طب يا دكتور نرجع لكلامنا تاني. نفترض دلوقتي ان في شخص تمام، فتاه ورجل حابين يتجوزوا، هل ممكن العوامل الوراثيه ليهم تؤثر في الطفل ولا ممكن يتجنبوها؟ هو طبعا الفحوصات الجينيه بتعمل قبل الجواز وفحص قبل الزواج ده يبين اذا كان في عيوب يعني ممكن تحدث في الاطفال ولا لا ويتجنبوها. وبرضه زي ما بقول لحضرتك وارد اكتر في الامراض الاخرى يعني، انما في الشخير بعض الامراض البسيطه يعني، في امراض بسيطه بس اللي ممكن يعني تكون لها عامل وراثي، وبتكون برضه هي ديت لو موجوده بتبقى موجوده في الاب والام، بتبقى ملحوظه. عشان لو بنتكلم عن الشخير في حد ذاته، لو بنتكلم عن بقيه الامراض طبعا مهم ان يبقى في فحص قبل الزواج مبكر وفحص جيني وتعرف على العيوب الخلقيه من خلال. طب احنا معانا اتصال هاتفي، استاذه ولاء اهلا بيكي. اهلا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. اتفضلي. كنت عايزه اسال دكتور احمد عن حاجه، عايزه علاج للشخير بس بدون تدخل جراحي، ممكن يكون عامل ازاي؟ تمام. هو الدكتور هيجاوب دلوقتي، اتفضل يا دكتور. هو زي ما قلنا لحضرتك الارشادات دي اللي هو الخطوه الاولى اللي هو طريقه النوم زي ما قلناها على الجنب مثلا وبشكل مرتفع سنه، ممكن عدم الاكل قبل النوم بساعتين، عمل رجيم. بالنسبه طبعا للرجال مثلا ممكن يبطل السجائر او الكحوليات، يتجنب تناول يعني غذاءات معينه هي اللي ممكن تعمل شويه غازات في المعده وتاثر، ده كده بشكل ارشادات. لو ان احنا نلاحظ الشخير ونتعامل معاه يعني بسرعه، لو حصل مثلا والموضوع فضل معانا شويه يبقى نكشف نعرف السبب. التدخل السريع في حاجه زي كده بيكون نتائجه جميله جدا اكتر ما يعني نصبر على الشخير في حد ذاته يعني. فده اتفضل. المراه الحامل يا دكتور، واكيد طبعا كتير جدا من النساء الحامل بيسالوا هل ممكن الشخير يجي لهم اثناء الحمل وممكن يختفي بعده، ولا لو جه اثناء الحمل هيفضل يكمل معاهم؟ كلام جميل جدا. هو المراه الحامل طبعا عشان في ضغط طبعا الطفل الجنين قصدي في البطن، فطبعا بيبقى رفع البطن شويه وضغط على الحجاب الحاجز، فوارد ان يبقى في صعوبه في التنفس ويحصل شخير. حته بقى ان هي تروح بعد الحمل او ما تروحش متوقف على عامل يعني. لو كان فتره الشخير دي يعني من اول 9 اشهر، المفروض هي بتبقى طبعا بعد البطن ما بتكبر شويه بنبدا الحكايه دي مثلا يعني من الشهر الرابع كده. اذا استمرت وحصل الشخير وحصل ان الانسجه نفسها بقت رخوه اكتر وترهلت، هتروح حضرتك فبعد الحمل الترهل ده بيفضل موجود، فممكن يكمل الشخير، بس دوت يعني في احوال يعني ايه بسيطه شويه. انما الطبيعي ان هي بعد ما بتخلص ان شاء الله الولاده الشخير بيختفي.
تمام. الا لو حدث منه زي ما قلنا ترهلات في الانسجه الرخوه بتاعه البلعوم، وبالتالي يكمل. وبخصوص العمليات يا دكتور، والناس انها بتخاف تعمل عمليه، هل الاطفال برضو ممكن يخضعوا العمليات وهم صغيرين ولا دوت صعب؟ لا طبعا بيعملوا، يعني الاطفال زي ما قلنا مثلا يعني من ضمن اشهر اسباب اللحميه واللوزتين. اذا كانوا هم اللي عاملين المشكله دي عمليه مشهوره جدا، مثلا بنشيل اللوز واللحميه دي عمليه بالنسبه للاطفال. العمليات من ضمن الحاجات اللي نجاحاتها كويسه جدا. بالنسبه للبالغ مثلا يعني بنتعامل اكتر مع الانسجه اللي فيها الترهل دي او الانسجه الرخوه دي، بنشيل اجزاء منها لو كانت اطول من اللازم، لو كانت نازله يعني مثلا سقف الحنك ده لو نازل شويه ممكن نهذبه. عمليات بس بنسيبها خطوه اخيره يعني. بالنسبه للاطفال وارد جدا يحصل معاه عمليات، مفيش مشكله خالص، اللحميه ممكن تشيل من 6 شهور. معانا استاذ مصطفى، اهلا بيك. استاذ مصطفى. طيب الاتصال مش موجود، نرجع لكلامنا يا استاذ، نرجع لكلامنا. اتفضل يا دكتور. يعني بقول لحضرتك اللحميه يعني طبعا هو في شويه يعني حاجات المجتمع المصري واخدها، مثلا تيجي تقول لك مثلا ما عملش لوز قبل 3 سنين، تمام؟ ما عملش مثلا لحميه قبل سنتين. الكلام ده طبعا يعني شائع بس هو مش مظبوط شويه، يعني اللحميه ممكن تعمل من 6 شهور. اللحميه بالنسبه للطفل مثلا لما الام بتلاحظها زي ما قلت لحضرتك بيبقى فاتح بقه مثلا، ممكن لو سبت عليه شويه يبقى الشفه ترتفع شويه، السنان تبرز، في افرازات من الانف. بالنسبه للجنين حتى قصدي بالنسبه الرضيع ممكن تلاحظ الام ان عنده انسداد في الانف، مثلا ان الطفل وهو بيرضع بيسيب ثدي الام كتير، لانه طبعا ما بياخدش نفسه من مناخيره وبقه بيرضع بيه، فما فيش كده مجرى للتنفس، فكل شويه يسيب ثدي الام، ودي بتبقى علامه من العلامات. نتعامل في السن ده لحد ما بالادويه والميديكيشن يعني بيبقى افضل يعني، الا لو المشكله خلاص اصبحت مستعصيه بالميديكيشن بيعمل جراحه، مفيش مشكله في السن ده يعني. تمام. استاذ محمد اهلا بيك في البرنامج. اتفضل. اتفضل يا دكتور معاك على طول، اتفضل اسال. اهلا وسهلا، اتفضل. ثانية واحدة بس أفصل التلفزيون. ممكن بس تعلي الصوت شويه؟ يا فندم لو سمحت يا فندم، أنا دايما وانا نايم بشرق من تقريبا مناخيري بتنزل افرازات وبشرق وانا نايم كتير. تمام ماشي. ممكن يعني بحس ان انا هموت يعني وانا نايم. تمام. الدكتور هيجاوب عليك. اتفضل حضرتك. دي مشكله بتحصل ان مناخيرك مفيش فيها مشكله جدا خالص، بس دايما الافرازات بتنزل على دوري وبشرق كتير وبيجيله صداع وعينيه بتسود. تمام استاذ محمد، تابعنا من التلفزيون والدكتور هيجاوب عليك دلوقتي. كلام حضرتك كله متوافق مع بعضه طبعا. هو واضح ان هو بيشتكي من جيوب انفيه مزمنه. الافرازات طبعا دي بتنزل من وراء الانف على الزور، بيبقى فتح بقه زي ما قلنا وهو نايم، وبالتالي بيبقى ريقه ينشف بالبلدي كده. ريقه ينشف طبعا بتحصل له الشرقه دي، فالشرقه دي بتبقى كحه عنيفه يحس ان روحه بتروح. بيجي فعلا مفزوع، لكن انا بقوم من النوم بشرق شرقه جامده جدا. بعض الناس بتقول ده كابوس، لكن ده بيبقى الجيوب الانفيه بتعمل افرازات على البلعوم، والافرازات دي لو هي سميكه شويه ساعات بتبقى لزجه. بيجي ناس تشتكي يقول لك انا في حاجه بتقف في زوري، ويلف الاول بطنه ويلف كذا ويلف كذا وكذا، ويكتشف في الاخر ان الجيوب الانفيه الصديد اللي نازل من ورا الانف على البلعوم بيكون لازج شويه، بيعمل زي حاجه واقفه في زوره، فيحس انه بيتخنق او ان روحه بتروح. ده لازم يتعامل مع الانسداد بتاع الانف والجيوب الانفيه. في الغالب لما يتعامل مع السبب دوت ان شاء الله الامور من ضمن الحاجات البسيطه ان شاء الله بتروح في الغالب بالادويه. اذا ما راحتش بالادويه بنعمل شويه فحوصات كده، بنعمل اشعه مقطعيه على الجيوب الانفيه، بنلاقي الصديد ده موجود مثلا. نشوف يعني هو بيقول انه في زغوله في العين، طبعا عارفين الجيوب الانفيه في منها جيوب انفيه في المنطقه بتاعه الحاجب ديت، جيوب انفيه تحت العين وهنا بجوار العين هنا في النص. فدي المناطق برضو اللي ايه يعني الزغوله بتاعه العين دي وارده مع تراكم صديد في احد الجيوب الانفيه يعني. تمام. معانا اخر اتصال تليفوني استاذه ساميه في برنامج اسئله محرجه على قناه الصحه والجمال. اهلا بحضرتك، اتفضلي. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ازيك دكتور حضرتك؟ الحمد لله تمام. انا ليا سؤال كده يا دكتور، انا مش هتكلم عن التاخير لان التاخير انا بالنسبه لي يعني مش هقول لحضرتك عليه، بس انا كان ليا سؤال كده بما ان حضرتك انف واذن. اتفضلي. انا عندي مناخيري فيها احتقان مستمر والصداع ده دايما. تمام. فعايزه اقول لحضرتك يعني ايه اللي انا اعمله. انا باخد حاجات كتير، يعني بحط نقط وبعمل حاجات للصداع، باخد حاجات للصداع. عايزه حضرتك تقولي على الحرقان الجامد ده. تمام يا فندم. تمام ماشي. الدكتور هيجاوب عليك دلوقتي، تابعنا من التلفزيون. اتفضل يا دكتور. هو حرقان الانف برضو يعني قد يكون بسبب التهابات مزمنه قلنا في الجيوب الانفيه، وممكن يكون بسبب حساسيه الانف. فبيحصل اللي هو في احساس بالانف نفسها بتبقى ممكن مع الحساسيه تبقى ناشفه، وممكن تكون يعني في نوع من الحساسيه بنسميه دراي ناشف او جاف،
وفي نوع ويت مبلل بيبقى معاه افرازات. بتحصل اكثر مع النوع الدراي، يعني يبقى في مفيش افرازات في الانف بس في حساسيه، بيبقى في حرقان في الانف. وطبعا في صداع، الصداع ده بيبقى في عندنا 3 انواع من الصداع. يعني في انواع اسمه تنشن هيدك مثلا، لو في صديد بيعمل صداع متراكم في الجبهه بيعمل صداع. في كونتاكت هيدك بيبقى في غضروف من غضاريف الانف، الغضروف الاوسط بيلامس الحاجز الانفي وممكن برضه يعمل لنا صداع. هي في الغالب ما بتاخدش علاج متكامل، يعني لو هي خدت علاج متكامل للمشكله دايما الناس يعني بتروح للصيدلي تاخد نقط، تقول انا عاوز نقط عشان مناخيري مثلا مسكومه او في حرقان او كده. ده مش علاج كافي للعلاجات الجيوب الانفيه، لازم يكون يعني مجموعه من العلاجات كلها بتصب في مصلحه واحده. ممكن يحتاج طبعا يعني مضاد حساسيه، ممكن يحتاج لبخاخه، اذا الامر يعني ما جاش بالعلاجات دي على بعضها. ما في مذيب بلغم في الموضوع برضه، في مضاد التهاب طب حضرتك، والنيزل ديكونجستنت القطره مثلا او كده ممكن تبقى لها دور طبعا، بتفتح الجيوب الانفيه وتجيب نتيجه كويسه، بس لازم علاج متكامل. يعني انصحها ان هي تاخد علاج متكامل الاول. اذا مثلا حساسيه الانف ديت او الالتهابات دي ممكن في الاخر بنلجا للكورتيزونات، بس لو كان الموضوع عنيف شويه، لو الحساسيه دي عنيفه وما بتتحسنش مع العلاجات التقليديه ممكن نلجا للكورتيزونات بجرعات بسيطه خالص وبتجيب نتيجه كويسه جدا. تمام. طب هرجع يا دكتور معاك لجزء اللي هو التدخل الجراحي. هل التدخل الجراحي بيكون عامل اساسي في نجاح الشخص المريض واختفاء الشخير بنسبه 100% وعدم رجوع الشخير مره ثانيه؟ سؤال برضه جميل جدا. هو الانطباع السائد عند الناس موضوع الشخير ده، يجي يقول لك وانا لو شلت اللحميه انا مش هشخر تاني، خلاص خلاص كده مش هشخر تاني. هو طبعا يعني ما يعرفش ان اللحميه سبب من ضمن الاسباب، لكن في اسباب اخرى كتير. فالعمليات الجراحيه بالنسبه للشخير لو اتعامل مع السبب، العمليات دي بتتعامل مع السبب، ده هيكون افضل. ان احنا نشيل السبب اللي عامل انسداد جزئي زي ما قلنا في اول الحلقه، اللي عامل انسداد جزئي في البلعوم. وطبعا لو انسداد كلي زي ما قلنا بيعمل توقف في التنفس. ده لو شلنا السبب الرئيسي يبقى ده الافضل، العمليه الافضل هي دي البيست. ان انا مش لازم يكون عمليه للشخير في حد ذاته. يعني مثلا انسداد في الجيوب الانفيه، انسداد مزمن جيوب انفيه مزمنه، بيعمل عمليه في الجيوب الانفيه بالمنظار تحسن الموضوع كتير جدا. بالنسبه لطفل مثلا اللي وزنه لحميه بيشيلها تحسن الموضوع ده. دي عمليات مش عمليات شخير. طب احنا يا دكتور معانا فيديو على اثبات صحه كلامك، فيديو دلوقتي نعرضه. اتفضل. الفيديو جاهز؟ طب كمل يا دكتور، كمل يا دكتور. اما التعامل مع عمليات الشخير نفسها بقى، ان هو زي ما قلنا بنشيل الانسجه اللي فيها ارتخاء، نحدد طبعا مستوى الشخير الاول، المستوى اللي بيحصل عنده الشخير زي ما شفنا في فيديو قبل كده عند اللهاه وعند البيز اوف ذا تانج خلفيه اللسان. بيحصل بعد كده ممكن يحصل عند مستوى الحنجره. على حسب المستوى بنحدده وبالتالي بنتعامل معاه. العمليات دي ناجحه، بس يعني هي حتى لو ما نجحتش بنسبه 100%، يعني هنقولها بالاكسبيرينس كده، مش شرط ان الشخير يروح 100%، بس ممكن يروح مثلا بنسبه 80%، وفي احيان بيروح 100%. بس مش ضروري ان انا اوعد المريض ان هو يتحسن 100%، لان لو جه يشخر بعديها بيبقى زعلان جدا يعني. تمام. شكرا يا دكتور على كل الاسئله اللي حضرتك جاوبت عليها، وانا سعيد جدا بهذا اللقاء، واتمنى ان كل المشاهدين يكونوا استمتعوا معنا باللقاء الشيق دوت، ويكونوا كمان الدكتور قدر يجاوب على كل الاسئله الخاصه بحضراتكم. واتمنى لكل الساده المشاهدين ان هم يتكلموا في الموضوع دوت، ما حدش خالص يتكسف، لانه ببساطه يعني لا حياء في الدين ولا حياء في العلم. تمام. فاتمنى ان كل المشاهدين يكونوا يشاركوا معانا ويكونوا استمتعوا بالحلقه ديت، وانا اكتر اشخاص استمتعت بالحلقه واستمتعت بالدكتور، وشرفتنا دكتور النهارده. انا سعدت جدا باللقاء مع حضرتك، واتمنى ان شاء الله يبقى حلقات متكرره ان شاء الله باذن الله. باذن الله. ودي كانت اخر نهايه حلقتنا النهارده باذن الله في اسئله محرجه على قناه الصحه والجمال. وبشكركم لحسن متابعتكم، وبشكر اكتر كل طاقم العمل اللي قام بالبرنامج النهارده، وبشكر كل الساده المتصلين، وبشكر كل الساده المشاهدين. وان شاء الله انتظروا حلقه جديده من برنامج اسئله محرجه على قناه الصحه والجمال. دمتم وطاب الله اوقاتكم، وكان معكم احمد طه من قناه الصحه والجمال.